ما هو نشا التابيوكا وكيف يتم استخدامه؟ هل هو ضار؟ ما هو التابيوكا؟ كيف يتم استخدام نشا التابيوكا في أي وصفات؟ ماذا تستخدم بدلاً من نشا تابيوكا؟ هل نشا التابيوكا ضار أم صحي؟ نشا التابيوكا بديل للدقيق الأبيض. نشا التابيكا الذي يستخدم على نطاق واسع في المطبخ البرازيلي وأمريكا الجنوبية والتايلاندي والآسيوي والهندي بفضل الفيتامينات والمعادن التي يحتويها وبنيته الخالية من الجلوتين، فهو بديل جيد للدقيق الأبيض. يستخدم نشا التابيكا الذي يتم الحصول عليه من جذر الكسفان بشكل عام كمكثف في أطباق مثل الحساء والصلصات والفطائر. يمكن استخدامه أيضا كدقيق. في هذه المقالة قمنا بفحص نشا التابيوكا الذي يعرفه القليل من الناس. لقد قدمنا معلومات حول الفوائد والأضرار والقيمة الغذائية والأطباق التي يستخدم فيها هذا النوع من النشا. إذا كنت مستعدا، ندعوك لقراءة بقية مقالتنا. ما هو التابيوكا؟ يستخدم التابيوكا على نطاق واسع في المأكولات البرازيلية وأمريكا الجنوبية والتايلاندية والآسيوية والهندية، وهو منتج نشوي. يتم الحصول على نشا التابيوكا من جذر الكسافة. التابيوكا لؤلؤ ودقيق ودقيق ورقائق. غالبا ما تستخدم لآلاء التابيوكا في صنع شاي الفقاعات وبودنج التابيوكا. أيضا يستخدم هذا المنتج كمكثف. نشا التابيوكا له قيمة غذائية عالية. 100 جرام من نشا التابيوكا 129 سعرة حرارية. نفس الكمية من نشا التابيوكا 3.9 جرام دهون، 1 مجم كوليسترول، 145 مجم صوديوم، 92 مجم بوتاسيوم، 22 جرام كربوهيدرات، 2 جرام بروتين، 71 مجم كالسيوم، 0.3 مجم فيتامين ج، 0.1 مجم حديد، 6 مجم مغنيسيوم. كيف يتم استخدام نشا التابيوكا في أي وصفات؟ غالبا ما يستخدم نشا التابيوكا كمكثف أثناء تحضير الأطباق مثل الحساء والفطائر والصلصات والطواجن والحلويات. يمكن استخدامه أيضا كدقيق النشا. يمكن استخدامه كبديل للدقيق الأبيض. ومن المعروف أن هذا النوع من النشا يستخدم بكثرة في المأكولات الآسيوية والتايلاندية والهندية. يمكن غلي نشا التابيوكا في بعض الأطباق واستخدامها كمقبلات في بعض الأطباق. تجد هذه المغذيات مكانها في وصفات مثل الفطائر والخبز ورقائق البطاطس والشوربة والرقائق وما إلى ذلك. قائمة أنواع الدقيق الخالي من الجلوتين. ماذا تستخدم بدلاً من نشا تابيوكا؟ يمكنك الحصول على نشا التابيوكا من المتاجر الكبيرة أو المواقع الإلكترونية. إذا لم يكن لديك نشا التابيوكا في متناول اليد، فلا تقلق، لأنه يمكنك استخدام أنواع أخرى من النشا كبديل. أفضل بدائل لنشا التابيوكا هي نشا الذرة ودقيق الأرز. إذا كنت ستستخدم أيا من هذه المنتجات بدلاً من نشا التابيوكا، فيجب عليك تقليل الكمية في الوصفة إلى النصف. إذا احتجنا إلى إعطاء مثال، إذا كانت الوصفة تحتوي على 4 ملاعق كبيرة من نشا التابيوكا، يكفي ملعقتان كبيرتان من نشا الذرة أو دقيق الأرز. بديل آخر لنشا التابيوكا هو دقيق الكسافة.
يتم الحصول على دقيق الكسفان، كما يوحي الاسم، من جذر الكثافة. هناك فرق جوهري بين نشا التابيوكا ودقيق الكثافة. يتم الحصول على دقيق الكسفان من نبات الكسفان بالكامل. في نشا التابيوكا، يتم استخدام نشا الكثافة فقط. إذا كنت ستستخدم دقيق الكسفان بدلاً من نشا التابيكا، يمكنك اتباع الوصفة تماماً. يمكن أيضاً استخدام نشا البطاطس بدلاً من نشا التابيوكا. ومع ذلك، في هذه الحالة، تحتاج إلى تقليل كمية نشا التابيكا المكتوبة في الوصفة بنسبة 25 إلى 50%. يمكنك استخدام دقيق الأروروت أو الدقيق متعدد الأغراض بدلاً من نشا التابيوكا. يمكنك إضافة كلا الدقيقين إلى طعامك بالمقدار المحدد في الوصفة. لكن يجب أن نحذرك من أن الدقيق لجميع الأغراض يحتوي على الجلوتين. إذا كنت تعاني من عدم تحمل الجلوتين أو مرض الاضطرابات الهضمية، فننصحك بالتفكير في بدائل للطحين متعدد الأغراض. يمكنك زيارة موقعنا على الإنترنت للحصول على وصفات معدة بالنشا. هل نشا التابيوكا ضار أم صحي؟ أضرار نشا التابيوكا لا تذكر. في الواقع، هذه المغذيات ليس لها آثار جانبية أو أضرار معروفة. ومع ذلك، فإن نشا التابيوكا يقع في فئة الكربوهيدرات النشوية. مثل جميع النشويات، يعد نشا التابيوكا المعدل طعاماً يحتوي على مؤشر نسبة السكر في الدم المرتفع. لذلك، فإن أولئك الذين يستهلكون كميات محدودة من الكربوهيدرات ويتجنبون تناول الأطعمة ذات المؤشر الجليسيمي المرتفع قد يعتقدون أن نشا التابيوكا غير صحي. مع هذه الحقيقة، فإن نشا التابيوكا له العديد من الآثار الإيجابية على الصحة. لنرى ما هي فوائد نشا التابيوكا. نظراً لأن نشا التابيوكا لا يحتوي على الجلوتين، فهو غذاء يمكن تضمينه في النظام الغذائي لمرضى الاضطرابات الهضمية. يمكن لأولئك الذين يعانون من حساسية الجلوتين أن يستهلكوا هذا الطعام براحة البال. نظراً لأنه لا يحتوي على الكوليسترول، فإنه يقي الإنسان من مخاطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية في الاستخدام المنتظم. يحتوي على الكثير من الألياف. بهذه الطريقة يسهل عملية الهضم. يمنع مشاكل الجهاز الهضمي مثل الإمساك والانتفاخ وعسر الهضم. نشا التابيوكا يدعم زيادة الوزن. دعونا ندعم ما نعنيه بالأرقام. كوب واحد من نشا التابيوكا 544 سعرة حرارية. إذا كنت تستهلك طعاماً يحتوي على نشا التابيوكا، فيمكنك زيادة الوزن دون إضافة الدهون والكوليسترول إلى جسمك. نشا التابيوكا مصدر جيد للكالسيوم والفولات والحديد والمنغنيز بفضل الفيتامينات والمعادن التي يحتويها. يحتوي على نسبة منخفضة من الصوديوم. يؤدي الاستهلاك المفرط للصوديوم إلى ظهور أمراض مختلفة، خاصة السكتات الدماغية وأمراض القلب والأوعية الدموية. لحماية نفسك من هذه الآثار السلبية للصوديوم، يمكنك تناول وجبات خفيفة مصنوعة في المنزل مع نشا التابيوكا بدلاً من الوجبات الخفيفة الجاهزة أو الأطعمة المعلبة. نشا التابيوكا، وهو طعام يحتوي على نسبة عالية من الألياف والكربوهيدرات، يبقي الشخص ممتلئا لفترة طويلة ويقمع الجوع.
من وجهة النظر هذه، يمكننا القول أن شتابيوكا غذاء مناسب لأخصائيي الحميات.